أهلا بكم أصدقائي الأعزاء، وأهلا بك صديقي موفق. مرحبا عبد السلام، ومرحبا بالأصدقاء الأعزاء. يوم جديد وحكاية جديدة من برنامجكم الجميل والشيق يحكى عنه. ما عنوانها يا موفق؟ العنوان يا عبد السلام هو خيرا إن شاء الله. كان يا ما كان في قديم الزمان، كان في مملكة في مكان بعيد. وكان لهذه المملكة فارس شجاع، هذا الفارس دائما ما يحمي الملك ويقوم بالذهاب معه إلى أي مكان، حتى يحرسه ويدافع عنه، بالإضافة إلى تقديم المشورة والرأي للملك. طبعا هذا الفارس كان يتوكل على الله في كل أعماله، فدائما ما يذكر الله في كل عمل، ولذلك هو موفق في جميع الأعمال. أما الملك فكان يعتمد عليه في كل أعماله. إلى أن حدثت حادثة في يوم من الأيام. وكعادة الملك في يوم الإجازة في كل أسبوع كان ذاهبا في رحلة للصيد، وبصحبته الفارس المخلص له الفارس الشجاع. وفي أثناء الصيد وبينما هم يطاردون الفريسة لاصطيادها، سقط الملك عن حصانه، ومن شدة السقوط تعرض الملك إلى إصابة بليغة في يده. حمل الفارس الشجاع الملك إلى القصر، ثم أتى الطبيب الخاص به حتى يعالجه، ولما شاف قوة الإصابة في يد الملك وقال: لا بد لنا أن نقطع هذا الإصبع. حزن الملك لما سيحدث له، إلا أن الفارس الشجاع كان قريبا من المكان، فقال له: لا تحزن أيها الملك، خيرا إن شاء الله. صدم جميع الحاضرين من كلامه، وغضب الملك غضبا شديدا، فقال له: سيقطع إصبعي وتقول لي خيرا؟ أين الخير من قطع إصبعي؟ ثم نادى: يا حراس، أدخلوا هذا الرجل السجن حتى يتأدب. لكن صديقنا الفارس لم تظهر عليه أي علامة من علامات الحزن، وقال كعادته: خيرا إن شاء الله. ذهب به الحراس إلى السجن. وكان الناس في حالة من الصدمة والذهول. مشت الأيام، وعين الملك رجلا آخر مكان الفارس. كان هذا الرجل جبان، ليس مثل صاحبنا الفارس الشجاع، بل كان شخصا كسولا لا يهمه إلا الأموال والأكل، ولكنه كان يمدح الملك في كل أفعاله، ولا يقدم له النصح والإرشاد، حتى لو الملك اتخذ قرارا ظالما في حق أحد كان لا ينصحه كما كان يفعل الفارس المخلص، بل يقوم بمدح الملك ويقول له ما ليس فيه، ويكسب من ذلك الكثير من الأموال والذهب. حتى أن الملك توقف عن ممارسة الرياضة والمبارزة بالسيف والتدرب مع الجنود، وتحول الملك من شخص رياضي ونشيط إلى شخص كسول وجسمه ممتلئ بالشحم والدهون، مثل مستشاره الجديد الذي عينه. كما أنه توقف عن رحلات الصيد التي كان يقوم بها سابقا، واستبدلها برحلات للترفيه والتنزه. وفي يوم من الأيام التي يتنزه فيها، طبعا كانت النزهة في الغابة، والغابة كانت واسعة جدا جدا. توقف موكب الملك في مكان ما داخل الغابة، أعجب الملك بالمناظر الجميلة، فأمر الجنود بالبقاء في أماكنهم. وقرر هو ومستشاره التجول في الغابة. وبينما كان الملك ومستشاره يتجولان في الغابة، إلا وفجأة كذا، ماذا حصل يا أصدقاء؟ أكيد تريدون أن تعرفوا ماذا حصل للملك ومستشاره الجديد. سيعرفون ما الذي حدث يا موفق، لكن بعد الفاصل. حسنا يا عبد السلام، أصدقائي، فاصل قصير ثم نواصل. لا تذهبوا بعيدا يا أصدقاء.
مرحبا مجددا أصدقاؤنا الأعزاء. عدنا لكم مجددا بعد الفاصل لنواصل في حكاية اليوم المشوقة، والتي هي بعنوان خيرا إن شاء الله. أين توقفنا يا موفق؟ توقفنا أن الملك ومستشاره الجديد كانوا يتنزهان في الغابة. أجل صحيح يا أصدقاء، وكما قلنا الغابة مليئة بالأشياء العجيبة. ومن الأشياء الموجودة الغريبة في الغابة هي قبائل بدائية. هذه القبائل يعبدون الأصنام والعياذ بالله. وكان في ذلك اليوم بالذات هو عيد الأصنام عندهم. ومن عاداتهم في العيد هو تقديم تضحية للأصنام. ومن الأقدار أن الملك ومستشاره كانا قريبين من تلك القبائل، فطلع عليهم أفراد القبائل للإمساك بهما. طبعا ما يعرفون هو الملك ولا شيء. استطاع المستشار الجبان الهروب بجلده وسحب على الملك. استطاع أفراد القبيلة الإمساك بالملك بدون أي جهد، لأن الملك لم يستطيع مقاومتهم بالسيف بسبب بعده من استخدام السيف لمدة طويلة، وفي نفس الوقت لم يستطع الهرب منهم، وذلك لزيادة وزنه وأن جسمه صار مليء بالدهون والشحم. تم أخذ الملك إلى أهل القبيلة الذين كانوا سعيدين للعثور على ضحية للأصنام، وكانوا يحتفلون بالضرب على الطبول وبالأصوات العجيبة. جاء زعيم القبيلة ليشرف على الطقوس، فنظر إلى الملك نظرة ثاقبة من الأعلى إلى الأسفل، أو من الأسفل إلى الأعلى، فقال لهم غاضبا: لقد أحضرتم شخصا به عيب. وواصل: انظروا إليه، لديه إصبع مقطوع. هذا الرجل لا ينفع ليكون أضحية، أخرجوه. عندها تذكر الملك قول الفارس الشجاع له سابقا عندما قطعوا إصبعه: خيرا إن شاء الله. رجع الملك إلى قصره وأمر بإطلاق سراح الفارس الشجاع، وبالمقابل قام بطرد المستشار الجبان الذي لم يدافع عنه. وعندما خرج الفارس الشجاع ذهب وجلس مع الملك وحكى له القصة التي حدثت له في الغابة، وقال له: لقد صدق كلامك أيها الفارس الشجاع. وواصل: فعلا كان قطع إصبعي خيرا لي، ولكن أريد أن أسألك سؤالا واحدا. لقد سمعتك وأنت ذاهب إلى السجن تقول خيرا إن شاء الله. أين هو الخير أنك دخلت السجن؟ قال له الفارس الشجاع: سيدي، أنا دائما معك في رحلاتك. لو كنت معك في الغابة كانوا سيمسكون بي القرويين، ولذلك دخولي إلى السجن كان خيرا لي. فرح الملك بما قاله الفارس الشجاع، وقرر أن يجعله مستشارا خاصا له لا يفارقه أبدا. لذلك يا أصدقاء يجب علينا أن نتوكل على الله دائما. صحيح يا موفق، لابد من ذكر الله في كل الأوقات. صحيح، لابد أن نذكر الله صباحا ومساء، ولابد من أن نعلم أن أمر المسلم خير، فلو أصابه خير شكر الله تعالى، ولو أصابه شر قال الحمد لله. وفي كل الأمرين خير بإذن الله تعالى. أيضا من الدروس المهمة في هذه الحكاية هي عبادة الله وحده سبحانه وتعالى. لا بد لنا أن نعبد الله وحده لا شريك له، فالأصنام هذه لا تنفع ولا تضر، فهي فقط حجارة. ولا ننسى أيضا الرياضة والتدريب. نعم، يجب علينا أن نكون دائما نشيطين ورياضيين. لا بد أن نتعلم الرياضات المتاحة لنا، من ركوب الخيل والسباحة ولعب الباسكتبول وكل الأشياء المتاحة لنا. وكذلك لا ننسى تقديم النصيحة للغير، فالمسلم دائما ما ينصح أخاه، فأنا دائما أنصح أخي. وماذا عنكم يا أصدقاء؟ ما الذي استفدتموه من هذه الحكاية؟ شاركونا بتعليقاتكم ومشاركتكم على رقم الظاهر عليكم في الشاشة.
وعلى مواقع التواصل الاجتماعي للشبكة. انتهت حلقتنا اليوم، ولكن على أمل للقائكم في حلقة جديدة وحكاية جديدة ومشوقة. نراكم في الحلقة القادمة. إلى اللقاء يا أصدقاء، إلى اللقاء.